بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عظم الله أجورنا وأجوركم بمحرم الحرام، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم خالص الأعمال. أخوتي الكرام، عنوان حلقتي لهذا اليوم: خطورة الخطاب المعتدل والخطاب الوسطي على الفرد المسلم. أخوتي الكرام، دائما تلاحظون في كثر الخطاب المعتدل والخطاب على أساس أن هذا الإنسان ينتج شيء جميل للمجتمع بأن يكون خطابه وسطي أو خطاب معتدل. أخوتي الكرام، وهذه شبهة ليست بعدها شبهة. أخوتي الكرام، احذروا ما يطرحه أمثالنا هو الخطاب المعتدل أخوتي الكرام، وهو الخطاب الوسطي، لأنه الخطاب المعتدل والخطاب الوسطي يقتضي النفاق، يقتضي أن يكون الإنسان منافقا، وهذا ما لا ترتضيه الشريعة ولا ترتضيه القيم الإنسانية جمعاء. أخوتي الكرام، نحن أخوة، مئات المرات قلنا نحن أخوة في الإنسانية ويحترم بعضنا بعضا، وهذا بحد ذاته كاف في جعل المجتمع سعيد ويعيش بسلام ويساعد بعضه بعضا ويحب بعضه بعضا. وهذا أمر واضح. الخطاب المعتدل يقتضي من المسلم أن يكون منافقا، ويقتضي منه أن يكون جبانا، ويقتضي منه أن يكون كاذبا حتى يكون خطابه معتدلا. بعد لأنه لا يجتمع حب أبي بكر وعمر مع علي في قلب واحد، ما يقبل الغلط. وهذا هو خلافنا مع الوحدة الإسلامية، هذه النقمة الإسلامية الذي رفعته بعض المؤسسات العفنة التي تفوح منها رائحة العفونة، الذين رفعوا شعار الوحدة الإسلامية بهذا اللحاظ. هو هذا الذي نحن لا أرفضه ولا أقبل به، لأنها وحدة شيطانية، وحدة نفاق وقذارة وجبن وكذب ونصب واحتيال. الوحدة الإسلامية لا تكون بهذه الطريقة. أخوتي الكرام، كلنا نحترم بعضنا بعضا، ما نحتاج إلى وحدة إسلامية. كل البشرية، كل إنسان يحترم الآخر ويقدر الآخر ويسلم على الآخر ويساعد الآخر. ما يحتاج أن يعرف. أنا عندما أمشي في بغداد ما يحتاج إذا أشوف شخص يطلب العون والمساعدة قبل أن أساعده وأقول له هل أنت ناصبي أم رافضي أم مسيحي أم هندي. لا يحتاج ذلك. الحالة، الفطرة الإنسانية السليمة تقتضي مني مساعدته واحتضانه وتقديم كل ما ممكن ما أستطيع أن أقدمه له. ما يحتاج أنا أن أؤسس مؤسسات تصرفون عليها الملايين من خمس العالم، تصرفون عليها كل كذب ونفاق. فأخوتي الكرام، أحذركم من الخطاب المعتدل، فهو طريقكم إلى جهنم. الخطاب المعتدل جسر إلى جهنم، نفاق بمعنى الكلمة. أعطيكم دليل واحد. اجى رجل إلى أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه من جماعة الخطاب المعتدل والوحدة الإسلامية. بعد أكثر من هالوضوح شو تريد أعطيك؟ شخص من الذين يؤمنون بالخطاب المعتدل ومن أصحاب الوحدة الإسلامية اجى إلى علي عليه السلام. عن الحارث الأعور قال: دخلت في حار الأنوار العلامة المجلسي جزء 30 صفحة 379 طبعة 1983 طبعة دار الرضا. عن الحارث الأعور قال: دخلت على علي عليه السلام في بعض الليل فقال لي: ما جاء بك في هذه الساعة؟ قلت: حبك يا أمير المؤمنين. قال: الله؟ قلت: الله. قال: ألا أحدثك بأشد الناس عداوة لنا وأشدهم عداوة لمن أحبنا؟ أنت يا أبو الوحدة الإسلامية، يا أبو الخطاب المعتدل، تريد أحدثك؟ هل تريدني أن أحدثك بأشد الناس عداوة لنا وأشدهم عداوة لمن أحبنا؟
إذا أنت كنت تقول تحبني شنو القصة؟ جاء إلى أمير المؤمنين في بعض الليل، قال له أمير المؤمنين: ما الذي أتى بك؟ قال: حبك يا علي. فأمير المؤمنين استحلفه وقال: الله. قال: الله. فقال له أمير المؤمنين: ألا أحدثك بأشد الناس عداوة لمن؟ اسمعوا، لنا، يعني علي وأولاده وأهل البيت، ولمن أحبنا، أشد الناس عداوة لنا وأشدهم عداوة لمن أحبنا. أكو واحد يبغض الشيعة مثل ما يبغضوهم النواصب؟ يلا الآن، هل وجدتم أحد يبغض الشيعة مثل بغض النواصب؟ عداوة لمن أحبنا. قلت: بلى يا أمير المؤمنين. هذا جاوبه: أما والله لقد ظننت ظنا. قال: هات ظنك. يعني هذا الرجل قال لأمير المؤمنين عليه السلام: لقد ظننت ظنا. علي عليه السلام قال: هات ظنك، أعطيني شو ظنك، شو اعتقدت، بماذا أنت اعتقدت؟ قلت: أبو بكر وعمر. يعني هذا الرجل الإمام عندما قال له: ألا أحدثك بأشد الناس عداوة لنا وأشدهم عداوة لمن أحبنا، أجاب أمير المؤمنين. ماذا أجابه؟ قال: يا أمير المؤمنين، أنا أجيبك ولكن جوابي ظنا. قال له: هات ظنك، أجبني، ماذا تقول؟ من هم الذين أشد الناس عداوة لنا ولمن أحبنا؟ قال: أبو بكر وعمر. قال: ادن مني. علي عليه السلام قال لهذا الرجل، فقال: ادن مني يا أعور. فدنوت منه فقال: ابرأ منهما، ابرأ منهما، انتبهوا، برئ الله منهما، ابرأ منهما برئ الله منهما، ابرأ منهما برئ الله منهما. بعد: وفي رواية أخرى: إني لأتوهم توهما فأكره أن أرمي به بريئا. يعني دي يقول لي أمير المؤمنين برواية أخرى: أكره أن أرمي بريء، ولكني أتوهم أن الناس الذين أشد الناس عداوة لكم ولمن أحبكم هما أبا بكر وعمر. فقال يعني علي عليه السلام في نفس الرواية ونفس المصدر: أي والذي فلق الحبة وبرأ النسمة، إنهما لهما ظلماني حقي ونغصاني ريقي وحسداني وآذياني، وإنه ليؤذي أهل النار ضجيجهما. الله أكبر. وإنه ليؤذي أهل النار ضجيجهما ورفع أصواتهما وتعيير رسول الله صلى الله عليه وآله إياهما. قال: ورووا عن عمارة: كنت جالسا عند أمير المؤمنين وهو في ميمنة مسجد الكوفة، إذ أقبل رجل فسلم عليه ثم قال: يا أمير المؤمنين، إني والله إني لأحبك. فقال: لكني والله ما أحبك. كيف حبك لأبي بكر وعمر؟ يعني علي بده يسأله. والله قال له: والله إني لأحبهما حبا شديدا. قال: كيف حبك لعثمان؟ قال: قد رسخ حبه في السويداء من قلبي. فقال علي عليه السلام: أنا أبو الحسن. الله. هاي 3 روايات في المصدر. يعني عندما قال له: أنا أحبك، علي قال: أنا لا أحبك. علي يقرأ الممحي علي بن أبي طالب. ليش؟ عرفه. فذاك اللي استغرب: ليش يا علي؟ قال: كيف حبك لأبي بكر؟ قال: أحبهما حبا شديدا. قال: كيف حبك لعثمان؟ قال: في السويداء من قلبي. قال: أما أنا فأبو الحسن، لا يجتمع حبي مع حب أبي بكر وعمر وعثمان في قلب واحد. أخوتي الكرام، هذا المصدر بحار الأنوار، علام المجلسي، جزء 30 صفحة 379 طبعة 1983، وأيضا تقريب المعارف أبو الصلاح الحلبي جزء صفحة 243 244 في رواية طويلة. أخوتي الكرام، ويؤدي نفس المعنى. هذه كلها مؤيدة بوقائع وشواهد حقيقية كثيرة. أخوتي الكرام، إذن شنو فرق هذا الرجل الذي جاء إلى أمير المؤمنين عن فرق الخطاب الوسطي والخطاب الوحدة الإسلامية؟ شنو فرقه؟
شنو فرقه؟ أنهم يضعون حب أبي بكر وعمر وعلي في قلب واحد وما يجتمع. هنا علي بن أبي طالب يرفض ذلك. أخوتي الكرام، أحببت أن أحذركم من هذا الخطاب. أخوتي، الخطاب الوسطي خطاب يؤدي بكم إلى الهلاك، وخطاب بدعي. عندما يقولون وسطي احذروا شوية، حرك عقلك. عندما يقال خطاب وسطي تعرف شنو معناه؟ معناه أن الذي يقول علي ما مستحق الخلافة يكون خطابه متطرف، والذي يقول علي فيه الخلافة يكون خطابه أيضا متطرف. الخطاب الوسطي شلون يصير؟ يردوا لهم، يجيبوا لهم واحد موسيقي يعزف لهم على الموسيقى، وواحد حاضن الله. هذا هو الخطاب المعتدل. تبا لكم ولما تعتقدون. والله اخوتي، الخطاب الوسطي هذه لفظة بدعية. هذا معناه هناك خطاب متطرف، إما يمين وإما شمال، وهو ماكو خطاب متطرف. ما يوجد في هذا الكلام خطاب متطرف. اعطوني قاعدة، احرجوني، اكتبوا لي أن شخص يريد أن يعبر عما يعتقد به، سواء كان هندوسي، رافضي، حتى لو كان ناصبي، نون بليفر، يعتقد أو غير يعتقد، ملحد والعياذ بالله. كل إنسان حر يعبر عن رأيه، وكل إنسان يثبت رأيه بجدارة بالدليل. أكو غير هذا الكلام؟ وهذا الكلام حتى يشمل الناصبي، حتى الناصبي مشمول بهذا الكلام. إذن كل إنسان يعبر عن رأيه ويعضد بالأدلة. كيف يمكن له أن يكون خطابه متطرف؟ منين جبتوا هاي القاعدة؟ هذه قاعدة باطلة جدا أخوتي الكرام، قاعدة مختلقة. ما يوجد خطاب وسطي، لأن الخطاب الوسطي معناه خطاب متطرف يميني أو شمالي. زين، لما تذهب إلى الخطاب المتطرف اليميني والشمالي تسمع كلام سلمي، كلام إنسان يعبر عن رأيه. طيب أنت هم تسأل نفسك، إذا هذا كان الإنسان يعبر عن رأيه، بأي حق أنتم تطرفوا يمينا أو شمالا؟ بأي دين؟ هذا معتقد أنا معتقده مليون مرة، يعني إلا أرفع قطعة بعد عد ما أطلع في اليوتيوب، أرفع قطعة أقول كلنا أخوة بالإنسانية، يحترم بعضنا بعضا، لا تدخلون المعتقدات. أنا عد ما أسلم على جاري النصراني وأحتضنه ما يحتاج أنا أقول بصحة عقيدته، ما يحتاج. أخوتي الكرام، فاختلاق الخطاب المعتدل سيؤدي بكم إلى الهلاك. أخوتي الكرام، أنا أحببت أن أبرئ ذمتي من ذلك، فكان موضوعي أخوتي الكرام خطورة الخطاب المعتدل والخطاب الوسطي على الفرد المسلم. أحببت أن أقف معكم هذا الموقف. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.